بسم الله والسلام والصلاة على رسول الله. اليوم راه 2 ماي 2019. هذا هو رانا في الشيخ، رانا نحو في الشيح، وان شاء الله الله يتقبل الزيارة. وهذه يا خويا واش نقول لك، هذه contrat عن الناس يا خويا اللي قال لك الزيارة ما كانش منها، ما كانش منها يا خويا. حنا نجو ونجيبوا الشيح، هذا هو تشوف الشيح خيرات راه تبارك الله هذا العام. واحد في رمضان يبقى يدير في القهوة ويدير في الاتايا، هذا هو الواحد ما يديرش هذه وحده. رانا نقسموا منها ان شاء الله شوية في سبيل الله وشوية يدي هذاك، وهذه هي الدنيا. ونرقصوا ثاني وحتى واحد ثاني ما يسالنا، ونلبسوا الكلاسيك ثاني وحتى واحد ما يسالنا ثاني. واه هذه هي. راه الساعة كم؟ الساعة تشير راهي 9:55. أو باغي يدابزني وأنا لابس l'araignée، وباغي يدابزني وأنا لابس l'araignée، بقى ما تحشمش على نفسك. هذه هي راك تشوف يا خويا. هاي قريب تعمر الشكارة إن شاء الله يا رب. صور الشيح، الشيح راه خيرات تبارك الله هذا العام. والو خيرات ان شاء الله كاع. راه مزنا كاع انه بقى تصب. ايه والو خيرات ان شاء الله هذا العام. راه كاع قضيتو المختار. وين نقضي انا خيرات ربي ياسر، وين نقضي انا على باقي ندير وحدي انا. انا يبقى الواحد شوية يحش باش يشرب يدير فيلات يعني. على القهوة. والله حش ياسر بصح المختار، دير له حقك. اي مانيش داير له حقي، انا باقي نقسم. هي هذه شحال شكارت 50 كاع. تبارك الله. شوف اللهم صل على النبي محمد. الله تنبي. خنتر الحية. 10000. وين 10000 ابو جون؟ وين 10000 هو الشيء في سبيل الله ابو جمعه. نقول مربطه والله ابو جمعه والله. طريق الناظور بحور ابو جمعه ارقص، صور ابو جمعه. ارقص الرب على رقص. اروح على المختار، المختار احسن لك باش نصور، اروح احسن لك باش نصور. قول لي خالد تحية واي واي. هذا مش رقيص، هذا لا رقص العرايا، رقص الواي واي المختار. واي واي. عليك عليك عليك. قلي ابويا. هذا الواي واي يا خويا جديد. او باغي يدابزني وانا لابس l'araignée، او باغي يدابزني وانا لابس l'araignée. الحمرا راكي هنايا. ايه راني هنا، راكي تسلي فيا. هيا برضك، هيا راني جيت، راني جيت. هاكا خالد، نروحو direct عند الماء، نعمرو البيدون تاع الماء، نروحو عند الماء فهم بوجمعة لهيه. ايه حد الباسة، ونضربو التصاوير تما لا ما ياكلها، خلينا نريحوهم.